وما نطلقكش. حقي ما نحكيش على الذهب اللي ديتوه ولا ال sac هذوك ال Hermès والسوايع، هذاك شي طز فيه. اني وريتك بلي قاعدة نخلف. دخل فيها تالتة ومتلتة على بابي اللي تكسروا ودخلوا لي لداري. نخلفها لك تالتة ومتلتة على ما يفالي تنوض لي على 4 و5 تاع الصباح تبول روحها وتقولي ماما j'ai fait un cauchemar. نخلفها لك تالتة ومتلتة على شعري اللي طاح. نخلفها لك تالتة ومتلتة على 10 كيلو اللي طيحتها. الشلتوتة تاعك هذيك نغزها لك، jamais عضولك هذيك الشلتوتة، نعضها لك انا. كما تعرفيش القانون في فرنسا انا نعلمهولك. نحكمك نيكك بطريحة الكلاب و24 ساعة ما نقعدهاش garde à vue. واش نزيدك ياي؟ والله ان تدخلي الحبس وتاكلي الصبة وتجبدي هادوك اللي بعتيهم لداري. بابي لدرك مدكدك.